البارح ما بنتش، راكم تعرفوا حاله النساء، النسوان في النسوان، تفهموا ولا ما تفهموش؟ انا ال premier jour ديالي نجيبها فراش كالميت. شتو الميت؟ نحكم التليفون تاعي silencieux، les téléphones تاعي كاع كيما راهم silence، ونبعدهم كاع من قدامي، و chambre تي واحد ما يدخلها، لا عمر لا دراري، لا نولي كي هذيك اللي تجريسي اللي نحكمو قدامي نقتلو. الله غالب، ما نحملش ما نحملش. Alors سيدتي اوانسي سادتي، اسمحوا لي بزاف استنيتوني، والله غالب parce que طحت هكذا، شتو واحد ينصرع هكذاك طحت نفشل انا، الله غالب. واليوم سيداتي اوانسي سادتي طولت عليكم parce que الله غالب كان لازم عليا نتصور بهم، وجهي راهم مصفار parce que راني مريضه، الله غالب عليا. L'essentiel مرحبا بكم جميعكم، ومرحبا بكم مع live جديد مع شيرين. Non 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 non، غلطنا غلطنا العجايز، اسمحوا لي parce que العجايز على بالي باللي مساكن ولا يحكمهم retour d'âge، راهم يغيروا.